بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا كثير النوال ويا دائم الوصال ويا أحسن الفعال، اللهم إن دخل الشك في إيمان بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن دخل الكفر في إسلامي بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن دخل الشك في توحيدي إياك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن دخل العجب والكبر والرياء والسمعة في عبدي بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن دخل الكذب وجرى الغيبة على لساني ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن دخل الخطرات والوسوسة في صدري إياك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن دخل التشبيه في معرفتي بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما قدرت علي من الأمر فلم أرضه ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما أنعمت علي فعصيت ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما آتيتني من نعمائك فغفلت عن شكرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم
ما أوجبت علي من النذر في كفرمت ولا أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما قصرت أمني في رجائك من قلم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما أعهدت علي سواك في الشدائد ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن استعنت من غيرك في النوائب ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن زلت قدمي في صراط من غيرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما أصلحت سيئاتي بفضلك فرأيته من غيرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين وصلى الله تعالى على رسوله خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا كثير النوال ويا دائم الوصال ويا أحسن الفعال اللهم إن دخل الشك في إيماني بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله
محمد رسول الله. اللهم إن دخل الكفر في إسلامي بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن دخل الشك في توحيدي إياك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن دخل العجب والكبر والرياء والسمعة في عبدي بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن دخل الكذب وجرى الغيبة على لساني ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن دخل الخطرات والوسوسة في صدري إياك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن دخل التشبيه في معرفتي بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما قدرت علي من الأمر فلم أرضه ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما أنعمت علي فعصيت ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما آتيتني من نعمائك فغفلت عن شكرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما أوجبت علي من النذر فيك فغمدت ولا أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما قصرت أمني في رجائك منك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله.
اللهم ما أعهدت علي سواك في الشدائد ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن استعنت من غيرك في النوائب ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن زلت قدمي في صراط من غيرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما أصلحت سيئات من فضلك فرأيته من غيرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم لا إله إلا سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين وصلى الله تعالى على رسوله خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا كثير النوال ويا دائم الوصال ويا أحسن الفعال اللهم إن دخل الشك في إيماني بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن دخل الكفر في إسلامي بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن دخل الشك في توحيدي إياك ولم أعلم به تبت عنه
وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن دخل العجب والكبر والرياء والسمعة في عبدي بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن دخل الكذب وجرى الغيبة على لساني ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن دخل الخطرات والوسوسة في صدري إياك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن دخل التشبيه في معرفتي بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما قدرت علي من الأمر فلم أرضه ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما أنعمت علي فعصيت ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما آتيتني من نعمائك فغفلت عن شكرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما أوجبت علي من النذر فيك فغمدت ولا أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما قصرت أمني في رجائك منك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما أعهدت علي سواك في الشدائد ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن استعنت من غيرك في النوائب ولم أعلم به تبت عنه
وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن زل قدمي في صراط من غيرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما أصلحت سيئاتي من فضلك فرأيته من غيرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين وصلى الله تعالى على رسوله خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا كثير النوال ويا دائم الوصال ويا أحسن الفعال اللهم إن دخل الشك في إيمان بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن دخل الكفر في إسلامي بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن دخل الشك في توحيدي إياك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن دخل العجب والكبر والرياء والسمعة في عبدي بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله
اللهم إن دخل الكذب وجرى الغيبة على لساني ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن دخل الخطرات والوسوسة في صدري إياك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن دخل التشبيه في معرفتي بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما قدرت علي من الأمر فلم أرضه ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما أنعمت علي فعصيت ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما آتيتني من نعمائك فغفلت عن شكرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما أوجبت علي من النذر فيك فغمدت ولا أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما قصرت أمني في رجائك منك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما أعهدت علي سواك في الشدائد ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن استعنت من غيرك في النوائب ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن زلت قدمي في صراط من غيرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما
أصلحت سيئاتي بفضلك فرأيته من غيرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين وصلى الله تعالى على رسوله خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا كثير النوال ويا دائم الوصال ويا أحسن الفعال اللهم إن دخل الشك في إيمان بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن دخل الكفر في إسلامي بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن دخل الشك في توحيدي إياك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن دخل العجب والكبر والرياء والسمعة في عبدي بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن دخل الكذب وجرى الغيبة على لساني ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن دخل الخطرات والوسوسة في صدري إياك ولم أعلم به تبت عنه
وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن دخلت تشبيه في معرفتي بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما قدرت علي من الأمر فلم أرضه ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما أنعمت علي فعصيت ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما آتيتني من نعمائك فغفلت عن شكرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما أوجبت علي من النذر فيك فغمدت ولا أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما قصرت أمني في رجائك منك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما أعهدت علي سواك في الشدائد ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن استعنت من غيرك في النوائب ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن زلت قدمي في صراط من غيرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما أصلحت سيئاتي من فضلك فرأيته من غيرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك
إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين وصلى الله تعالى على رسوله خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.